العقل، يلعبها سريعة وطويلة في اتجاه سامي الجابر، بيجري عليها سامي وراضي شنيشل. راضي شنيشل بيلعب دائما للتأمين، بيرميها الى رمي التماس. خالد مسعد ومعاه حيدر مجيد، بيلعبها عرضية لخالد التيماوي، بيستلمها حلوة على القدم ولازم يغير اتجاه الكورة. بيغير في اتجاه فهد المهلل. حجز المرمى. يحرز الهدف السعودي الاول. فهد المهلل بتمريرة ذكية من التيماوي وصلته من خالد مسعد، يحرز فهد المهلل في الدقيقة 25 من شوط المباراة الاول. اذا فهد المهلل حتى الان هو هداف البطولة، 3 اهداف. الدقيقة 25 من الشوط الاول فهد المهلل يحرز الهدف الاول. هذه عادة مرة ثانية، وسط حراسة مشددة من طاقم الدفاع العراقي وحارس مرماه، يحرز المهلل هذا الهدف. وسط كوكبة من المدافعين العراقيين بيخترق المهلل الخط ويسجل الهدف الاول. اذا هدف للمنتخب السعودي. الان سيتخلى الفريق العراقي. سيداتي انساتي سادتي، علي داود يحييكم مرة اخرى من دبي، حيث الشوط الثاني من لقاء المنتخب السعودي والمنتخب العراقي لتحديد الاول والثاني في هذه المجموعة التي تضم ايران والى جوارهما ايضا تايلاند. انتهى الشوط الاول كما تابعتم بتقدم المنتخب السعودي بهدف فهد المهلل في الدقيقة 25، ولم يطرأ اي تغيير على التشكيلة الايرانية على التشكيلة العراقية كما الاحظ، ولكن استبدل سامي الجابر المصاب باللاعب عبد الله العويران. عبد الله الجمعان هو اللاعب البديل، وده الخطأ ارتكبه احمد جميل، ما كان له اي داعي ابدا. يعني في بعض اخطاء تكون الكرة ميتة والخطأ يحيي الكرة من جديد ويعطي الفريق الاخر الفرصة ان هو يحط الكرة ويصلحها ويواجه المرمى. عالية بيدها احمد طالع محمد الداعية. وفي خطأ لصالح محمد الداعية. المنتخب السعودي اصبح تشكيله الان: محمد الداعية في راس المرمى، محمد شلية، عبد الله سليمان، محمد الخليل واحمد جميل وحسين عبد الغني اللي بيلعب في الوسط الايسر ويميل الى تغذية الناحية اليسرى في حالة الهجمة على المنتخب السعودي. وفي المقدمة اصبح ليت ملعب وطالع محمد الداعية، ما لها اي لزوم. طالع محمد الداعية بدون توقيت من قدام دحتون السير. اذا المنتخب السعودي في وسط خالد التيماوي، خميس عويران، خالد مسعد، وفي المقدمة اصبح عبد الله الجمعان وفهد المهلل صاحب الهدف الوحيد حتى الان. هذه الكرة طلع فيها عبد الله الداعية بدون اي داعي. ليش حسين هو اللي رفع الكرة والداعية طالع ورا زملائه 3 كانوا الواحد. بيبعدها على طول عبد الله سليمان. ورمي تماس تطلع ضرب الزاوية. اذا ضرب الزاوية لصالح المنتخب العراقي. عالية طالع محمد الداعية وتفلت من ايد محمد الداعية وبيحصلها مرة ثانية وتطلع رمي تماس. حكم بيوقف اللعب لانه في لاعب عراقي طايح في الارض. من المنتخب العراقي نتيجة اصطدامه مع محمد الداعية. ومعروف انه حارس المرمى في هذه المنطقة
لا يكتف ولا يعترض. المنتخب العراقي تشكيلته حتى الان كما هي في الشوط الاول: عماد حسن في المرمى، راضي شنيشي وسمير حسن قلبي دفاع، وليد عفت وعبد الجبار هاشم مدافعين، وفي خط الوسط خالد صبار، عصام سالم محمد، وليت حسين وحسام فوزي. في المقدمة قحطان السير وحيدر مجيد. خالد صبار بالعرض يقطع خالد مسعد، هم وليد عفت ياخدها التماوي هيغيرها في الناحية الثانية. التماوي بنقولها في الناحية الثانية لخالد مسعد، داخل خالد مسعد، وبنقولها حلوة ناحية المهلل، لكن في تسلل. هذا التغيير اللي حصل، سامي الجابر طلع ونزل بداله عبد الله جمعان الدوسري. الدوسري عبد الله جمعان وبيشوط الله، بيشوط كرة حلوة. فهد المهلل قناص بالذات على منطقة راس القوس او منطقة 18. هذا فهد مهلل صاحب الهدف الاول. ليت حسين الى عبد الجبار هاشم، الى راضي شنيشل الى عبد الجبار هاشم مرة ثانية، ناحية حسام فوزي. حسام هيشوط من هناك، هيشوط يمرر، لكن بتوصل لمحمد الدعية. طبعا الكرة دي في المنطقة دي اللي جاب منها المهلل الهدف. محمد دعية بيرمي الى حسين عبد الغني لعبد الله جمعان، بيحاول عبد الله جمعان، ترجع لحسين عبد الغني، لعبد الله جمعان لحسين عبد الغني، ماشي. طبعا الاحتفاظ بالكرة لمسافة طويلة بيفقدها لانه في متابعة من اكثر من لاعب. احمد جميل لراضي شنيشل، بتنقطع. خليوي ما هي احد، تطلع رميد تماس، لكن شعر انه هو لوحده ما هيعمل شيء. استنى شوي لحد ما جرب له خالد مسعد وحطها صح لخالد مسعد، لكن خالد مسعد ما قدر يحطها بالمكان المناسب او ما وصلت رجله بشكل مناسب. خالد مسعد اللي فاز في المباراة الماضية امام تايلاند بجائزة احسن لاعب، وفعلا كان من احسن اللعيبة. خالد مسعد مرة اخرى بيعدي التمريرة لعبد الله جمعان لمهلل بتاخر فيها، بيلعبها غلط، توصل الى حارس المرمى عماد حسن. 25 عبد الله جمعان الدوسري. طبعا زي ما كنا عارفين ابن لاعب الهلال المعروف حميد جمعان. قحطان السير وبيشيل على طول محمد شلية الى راضي شنيشل الى عبد الجبار. هذا محمد شلية كان معك في الصورة. ليد الى خالد صبار، طويلة الوليد عفت ما يحصلها، تطلع رميد تماس. هذا علي بوجسيم، وفي لاعب من المنتخب السعودي طايح في الارض، محمد الخليوي. والحكم طبعا طالما الكورة برا اللعب يوقف اللعب وبيطمئن على سلامة اللاعبين. المنتخب السعودي طبعا تأهل الى صدارة المجموعة التاسعة بعد ان لعب في الرياض مع المنتخب الكيرغستاني والمنتخب الجمهورية العربية اليمنية، مباراتين مع كل فريق.
فاز فيها على كيرغستان 3-0 و2-0، وفاز على المنتخب اليمني 4-0 و1-0. لعبت كرة عصام حمد ومحمد شلية بيطلعها برا. بيقوم لا الحكم بيقول يلعب ما فيها شيء. عبد الجبار هاشم الى ليث توصل الى محمد الدعية بلعبة سريعة طويلة لعبد الله جمعان. عبد الله جمعان بيصطاد الكرة ليه لكنها بتتحرف على المرمى وبيجي معاه وليد عفت تغطيه، بياخدها وليد عفت وبيطلعها رمية تماس. فعلا عبد الله جمعان قوة بدنية تصلح لمواجهة خط الدفاع العراقي. هتتلعب رمية التماس. في تغيير هيحصل بدو لي انه خليوي انشال برا، لكن ان شاء الله يقوم بالسلامة. بيستعد الان خميس الزهراني انه يلعب بدل محمد الخليوي. خميس الزهراني هذا تغيير اضطراري بدل الخليوي، حيلعب رقم 24 خميس الزهراني، وحيرجع بسرعة احمد جميل وعبد الله سليمان كمتوسطي دفاع. والتغيير الاضطراري الاولاني برضه نتيجة الاصابة. ضربة الزاوية بتتلعب وبتعدي الكرة من كل الدنيا اللي هناك وتطلع ضربة مرمى. اذا في تغييرين في المنتخب السعودي. الشوط الاول تغير سامي الجابر ونزل بدل منه عبد الله جمعان، و في الدقيقة 10 من نفس الشوط الثاني بيطلع محمد الخليوي متأثر بالإصابة وإن شاء الله تكون سليمة، وبيلعب بداله خميس الزهراني. وليد عفت ورمي التماس. هيلعبها وليد عفت مرة ثانية الى لسه الكورة مع علي حسين. ان شاء الله اصاباتهم بسيطة. سامي اصابة بالمفصل والخليوي اصابة ان شاء الله ايضا بسيطة. رمي تماس لصالح المنتخب العراقي. عصام محمد قحطان التير وكرة فيها خطورة لكن بيقطعها على طول عبد الله سليمان، وحلوة بيبعدها خميس الزهراني في اول كرة له. كرة حلوة. خميس مرة ثانية الى حسين عبد الغني باتجاه المهلل لكن بتنقطع. عصام محمد الى وليد عفت. وليد عفت لقحطان التير. تطلع من قحطان. رمي التماس لصالح المنتخب السعودي. محمد شلية حيرمي التماس